عادي عارفكم حتى لو واحد. بالنص بالنص بالنص. لا. عمي نحبك بس لا تظل تلعب. احبكم احبكم، لا انا احبكم. بس روح اعطيك انا، بس روح. ما اريده، انتوا غير سبحاني. عم حمود اعطيك ساعتك حمود. عليك. بس. ما اريد، لا لا ما اريد، ما اريد لك. احبكم، شلون اخذ منكم شيء؟ بعد بس هاي صرتي، واحد صرتي، ايش بيك يا معاي؟ هذا كان. صرتي جديده. شلوني قلب حلو حلو. اعطيك هاي الساعة عم، اعطيك ملابس. شنو؟ اعطيك ملابس، اعطيك هدفون. ما اريد ما اريد. بس هاك. ما اريد ما اريد لك. ما ما معاي. ما اشوف، والله ما اخذ ما. جيب انا. لا لا تعال. انا لي. اخذ، لا، احبك احبكم. خلاص. ما أحبك بس. بعدين تحبني. صدق ولا؟ والله ما ادري، هسه يمكن. اوقف. هذاك تعال. انا تعال. اللي قوي، تعال يا قلبك يا قلبك قوي لا يودي، تعال تعال. بس خل- لا لا تعال تعال. وين وين؟ روح هسه اجي. لك احبكم. هسه اجي. خليل. هسه اجي. لك احبهم والله، ودي ما احبك، ليش تحبوني؟ لا. بس بقيت يا طلع يلا، الله يحبك، لك اعشقك والله. عجبكم. بس لا تروح مثل هذا داخل، شنو راح ذيك الساعة؟ لا بس اللي مو قلت لك احب ها؟ لا ما هناك ما كنت. عليك هذا راح اقول. عادي احب، لا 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 عليك اخذ على انا ما اشوف لي لبستها حتى ما تفوت. انا بالله بعدك موجود، بعدك موجود. كيف معي؟ صار بك. اعرفه. انا يما ايش؟ تعال تعال. تقول لي البس وقت. ابو زيد، لا لا ما احبك. حبيبي يا القلب. ما ما صرت مصلحتي. يلا ما كنك ما كنك، انا ما احب. صار لك ساعة احبك. ها؟ انا واخر مصلحتي. بس خلاص. احبكم انا. على اساس تحبنا وما تسمع علينا. ها؟ شنو هو؟ هو وايد احبكم احبكم والله، بس لا لا مال الموبايل هاي لا صعب صعب. لا اجيب موبايل، اجيب. ما يعني حبيبي ما لي بحالي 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 تقول لي وين رمزي؟ لا لا صح، خذ اثنين. لا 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 لك احبكم احبكم. لك شلون ثاني وراح على ما ابي، شلون الرمز مالك؟ ما عندك 100 رجال؟ شنو؟ طلع يصفن، انا عبالي حلو، شفت شكله. ابيض. يعني حتى لو ابيض انا اشوفه. شنو صار؟ لا لا انا احبك انا. انا ما احبك. انا هم احبك. انا ما احبك. جيبه بس. لا. اشوفه حتى لك رمز في موبايلك. ما اريد، عادي عادي ابقى احبك. ما اريد اكثر، احبك والله، روح يلا. حتى الصداقه من وراك، شو عليك؟ طبق مرة طيب شو، يلا نحس مصوصكم. والله كنت اعرفهم، والله اعرفهم.